إن كنت تعاني من الشخير متى تزور الطبيب؟ يفضل زيارة الطبيب إذا كنت تعاني من الشخير في الحالات التالية: 1. الشخير بصوت عال ومزمن إذا كان الشخير يحدث بشكل متكرر ليلي تقريبا ويزعج من حولك. 2. انقطاع النفس أثناء النوم إذا لاحظ أحد أنك تتوقف عن التنفس لثوان أثناء النوم فقد يكون ذلك علامة على انقطاع النفس الانسدادي النومي وهي حالة صحية خطيرة. 3. النعاس الشديد أثناء النهار إذا كنت تشعر بالنعاس أو التعب خلال النهار رغم أنك تنام ساعات كافية. 4. الصداع الصباحي أو صعوبة في التركيز، هذه قد تكون مؤشرات على أنه نومك غير مريح أو غير كاف بسبب اضطرابات التنفس. 5. ارتفاع ضغط الدم أو أمراض القلب لأنه الشخير الشديد قد يكون مرتبط بأمراض القلب. 6. استيقاظ متكرر أو اختناق أثناء النوم. إن لاحظت هذه الأعراض فيجب زيارة طبيب الأنف والأذن والحنجرة أو طبيب النوم.